السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سفرة إلى السيدة زينب عليه السلام إلى سوريا، إن شاء الله نزور وندعي لكم، وكذلك نصور الفيديوهات المناطق الجميلة الموجودة في سوريا إن شاء الله، والطريق وشو يصير بالطريق إن شاء الله نصوره وراح ننشره بالفيديوهات القادمة. تابعوها وإن شاء الله تستمتعون بالفيديوهات الجاية. طبعا هسه صورت مثل ما راح تشوفون طريق النجف وطريق الحلة، وإن شاء الله الفيديوهات القادمة تكون جميلة. تابعوا الفيديو للأخير وإن شاء الله تستمتعون. حاليا هو طريق الحلة في المتجه إلى بغداد، ومن ثم على الرمادي الدور ندخل سوريا إن شاء الله. طبعا راح أفتح التعليقات، كتبوا لنا بالتعليقات ايش تردون تصورون لنا، وشنو من أماكن تردون نصورها، كتبوا لنا إياها بالتعليقات وإن شاء الله نصورها وننشرها. لا تنسون الاشتراك بالقناة ودعم القناة باللايك ونشر الفيديو على أصدقائكم. يلا نشوفكم فيديوهات جاية إن شاء الله، وإذا أردتوا بث مباشر هم أسوي بث مباشر. يلا في أمان الله حبايبي.